في ناس ما بتحكي عربي أصلاً. شوفوا كمية الخفافيش. سافرت لجنوب عمان، صلالة ومحافظة ظفار. توقعت المنطقة تميزها طبيعتها فقط، بس بعد زيارتي اكتشفت انه الموضوع اعمق بكتير من مناظر طبيعية، وكمية الثقافات والشغلات اللي موجودة هناك كانت شيء غير متوقع ابدا. لغات مختلفة، اسعوا خبور ستيرسي، مغامرات مجنونة، وحياة برية، واهل طيبين، وكتير شغلات غير هيك. هاي خبور، يا اهلا فيكم بفيديو جديد. هل كنتوا تعرفوا انه في جنوب عمان في ناس ما بتحكي عربي اصلا؟ انه الشيبان من سنيانا بما فوق اقدم، فهم هذا لا يفهموا باللغة العربية او الكتابة نهائيا على طول. في لغة تانية اسمها الجبالي. منطقة ظفار فيها كتير شغلات مختلفة عن شو انتوا بتفكروا عنها. فكرت الجمل جاي ياكلني. احنا هلأ في مزرعة إبل، جايين في وسط الجبال في ظفار. شو بعمل هذا؟ انا حاس خدعة وجاي بده يسلخني بوجهه. لا بعد عني حبيبي. قبل ما نكمل بلغة أهل ظفار، خلينا شوي نحكي عن شعار المحافظة، شجرة اللبان. محافظة ظفار ومدينة صلالة مشهورة بنوع من الشجر مش موجود بكتير أماكن في العالم تانية، وهم بيصدروا أفضل جودة من هذا المنتج. الشجرة اسمها شجر اللبان، جدا مميزة فيها دولة عمان. فاجينا على مكان اسمه وادي الدوكا، وهو محمية لأشجار اللبان ومصنف من اليونسكو كأحد مواقع التراث العالمي. المحمية هذه موجود فيها حوالي 1257 شجرة من أشجار اللبان. اللبان اللي ينتج هنا واحد من أجود أنواع اللبان على مستوى العالم وعلى مستوى التاريخ، حتى في حضارات الفراعنة وما بين النهرين كان يستورد اللبان الظفاري. طريقة استخراج اللبان في بداية شهر إبريل لما يبدأ الجو عندنا يسخن، يقوم بجرح الشجر بأداة حادة، ويبدأ الصمغ. تبدأ الشجرة بإفراز مادة صمغية بيضاء، يتركوا المادة الصمغية هذه لمدة أسبوعين ل3 أسابيع بحيث أن تنشف. بعدها يتم استخلاص المادة هذه. طبعا هذه المادة الأولى أو الطرحة الأولى ما راح تكون ذات جودة عالية، يخلوا الشجرة ترتاح 2 3 ويعيدوا نفس العملية. المادة الصمغية اللي تطلع هذه المرة هذه المادة المشهورة، واللبان فعلا الواحد يستعمله سواء كان في الأمور العلاجية أو التعطير، يستعمل في العطور والزيوت، وأيضا في تبخير بيوت عندنا هنا في المحافظة. جرحت هاي الشجرة وبدأت تطلع الحليب، المادة اللبانية هاي، وهي طالعة عنا من هون. وصلنا على منطقة غريبة. هاي النزلة بتوقف فيها السيارة بتصير تطلع. مش فاهم كيف يعني، ما هي نزلة كيف المفروض تنزل بس بتطلع. يوسف عندنا لا رافع هاند بريك، نيوترال، شباب حاط نيوترال، فيش بنزين فيش اشي، والسيارة ماشي. في عندكم جن في عمان. وصلنا لمنطقة عم نعمل هيك صغيرة، عم نمشي في الطبيعة. في عنا هون شجر الباوباب الأفريقي، مش عارف شو جايبه هون، أتوقع عن طريق التجارة والتجار اللي كانوا بيجيبوه معهم من أفريقيا. لكن هاي المنطقة تحديدا قريب من صلالة بتلاقي فيها كلها أشجار الباوباب. صرنا لعند أكبر شجرة موجودة هون، شوفوا حجم الجذع وعمر هاي الشجرة. طبعا قاعدين نحكي بآلاف السنين يمكن. اجيت هون في ضيافة مجموعة من الناس اللي عايشين في الجبل، وشغلتهم الأساسية هي رعاية الإبل، وحبيت أتعرف شوي أكثر على الثقافة وكيف عايشين هون. من أول ما وصلت الجبل استقبلوني بابتسامتهم، وحكينا بعدة مواضيع، بداية عن حياتهم كرعاة إبل في الجبال، وتفاجأت كيف وصلوا لدرجة بيعتبروا الإبل من أهلهم. فهذا الحيوان اللي خلقت عليك وعايشه من وراء ابوك ومن وراء جد وجد وجد وهم موجودين، تعلق فيه مثل بتتعلق باولادك وابوك وامك. ولكن مع الحاجه اذا اضطريت انت بتبيع من هذا الحيوان لحاجتك لغرضك الشخصي فقط. ولكن احيانا بعض الناس يبيعوا ويبكوا عندما يستلموا الفلوس، يبكوا على هذا الناقه او على هذا الناقه اللي باعوها. والشاي اللي بيشربوه هون عندهم في الجبل بسموه الشاي العصملي. جينا هون بداية عند الإبل الجمال، وهون بحلبوهم. طبعا بيطلعوا حليب الجمال. حليب الجمال هون مستخدم كتير أكتر من حليب البقري، فمن هون بيطلعوه فريش وباخدوه على البيوت. عزمونا على أحد أكلاتهم اسمها معجين، اللي بتتكون من لحم جمال مجفف ومطبوخ بالشحم والملح عشان يحفظ لفترات طويلة. يبقي من 10 أيام إلى 20 يوم إلى 30 يوم وهو موجود. إذا فيه مثلا ملح قوية وشغل نظيف جدا، ولا يتم من شهر، هو من شهر وهو ما يخوض مرة، ما يتغير ذوقه. وأكثر شيء فاجأني إنه إحنا هناك سمعتهم بيحكوا بلغة ما فهمت منها ولا كلمة، واكتشفت بالنهاية إنها مش عربي أصلاً. أسعد بدون يلا اللغة اللي نحكي فيها جبالية. في البيت ما بتحكوا عربي؟ لا،
في الجبل ما نحكي العربي إلى قلة. ابني بدون يلا حلب يثبون بزم غاجي صيف. هذا لهجتنا نحن اللي نحن نصمر عليها، أو اللي أقدم مني أقلبيتهم ما يفهم اللغة العربية، الكلمة العربية ما نعرفها. إيه ما نعرفها، فناس عايشين على طبيعتهم اللي يخلقوا عليها. ممكن تعلمني كم من كلمة والله باللغة؟ بالله بعلمك. حلقة هريا. حلقة هريا. هريا يعني المعنى أنت بتروح تجيب هذا اللبل، إيه تجيبهن إلى البيت. هلا إذا بروح على الأردن وبدي أجيب الإبل بقول لهم حلقة هريا. هريا. هاي عندنا هون أحد طرق أيوة. تحدي الجمال بيعرف منها قوته صح؟ أيوة إيه يسوي مصارع مع صاحبه راعي، يتصارع هو وياه، وهو صغير عمره يمكن شهر. إيه تصارع معه، يتصارع. وإذا طلع قوي شو؟ إذا كان قوي كبر ممكن يكون مصارع حق البشارة وحق الجمال الثانية. ممكن يطلع مصارع. كملنا عادتنا وشكرناهم على ضيافتهم وطلعنا زيارة عند العم سعيد. هناك تعرفت على عادة تانية لأهل ظفار وهي تسخين الحليب بالحجار. زمان ما كانت عندنا شو اسمها، ما كانت عندنا المانيوم مع اواني المانيوم ولا حديد ولا شيء، كان عندنا خزف فقط وسعفيات. إيه فقط هذه السعفيات نحلب فيها وناكل فيها ونطبخ، يعني السعفيات ما تحط على النار. إيه والخزفيات ايضا صنع محلي، إيه ضعيفة على النار ايضا. اما الحليب انه سخنه بهذه الطريقة. أول ما بدأ العم سعيد سخن الأحجار بالنار وحطهم بالقدر وصب الحليب عليهم، وبعدين بدأ يبدل الحجار اللي بالقدر بحجار من النار وضل يعمل هيك لغلى الحليب. للأسف ما قدرت أجرب الحليب لأني ما بشربه، لكن على كلام اللي جربوه إنه طعمه كان لذيذ ومدخن. ولنتعرف أكتر على اللغة هناك رحنا زيارة للدكتور علي الشحري اللي كرس حياته لدراسة اللغة هاي وتاريخها، وتم تكريمه من السلطان لإنجازاته المختلفة. اللغة الشحرية هي اللغة العربية الأصلية القديمة اللي حافظنا نحن عليها وأبقيناها وسميناها باسمنا. وهذا الأم العربية من هذه المنطقة، حكمها من حضرموت إلى رأس الحد. هذه المنطقة هي أرض الأحقاف وأرض قوم عاد. في اللغة الشحرية 39 حرف. أكبر لغة عربية فيها 29 حرف. إذا نحن عندنا 10 حروف إضافية، وأي لغة في العالم فيها حروف إضافية معناتها فيها مفردات إضافية وفيها عمق ثقافي أكبر. ماشيين بس بين جبال بنص الطبيعة بطريق غير معبد أصلا، وأصلا هو مش طريق، احنا ماشيين بس هيك في وسط اللا شيء عشان نوصل. رحلتنا تاني يوم كانت مع صديق اسمه أبو سعود المعشني ملك الأفاعي عشان نتعرف أكتر على طبيعة جبال ظفار والحياة فيها. سعود خبور شطيرسي. هاي ايش اللغة؟ الجبلية والشحرية. الجبلية والشحرية. بس ايش يعني هذا اللي انا حكيته؟ لا اكون سبيت عليه. لا انت قلت كيف حالك وشغلك. الحمد لله. لا يعني انا والله هو علمني، انا ما دخلنيش. اول ما وصلنا المنطقة لقينا بعض الاصدقاء قاعدين طالعين رحلة وعم بيعملوا بلحمة، قدموا لنا شاي مشكورين، وهم من اهل الجبل نفسه. اول ما وصلت لقيتهم بيحكوا باللغة الجبلية، هون منتشرة اكثر من العربي حاس صح؟ بيحكوا اكثر من العربي. طب بدنا نلبس الشماغ الظفاري. شماغ بتسموه؟ شماغ. مصيرة مصر. هيك تحولنا الى اللوك الظفاري. ضايل نلبس دشداشة بس بعدين بعد الهايكينج. ذيب عربي. اثار الذيب. بدأنا نمشي بمناطق مي، الله يستر ما نتبللش. دخلنا في الوادي، رايحين نشوف الكهف والخفافيش ان شاء الله الافاعي. وصلنا احد الكهوف اللي بتلاقي فيه الترسبات الكلسية عاملة اشكال غريبة في الصخور، اشكال جميلة، في اشكال مثل الاحواض، والعادة بيكون في تجمع حيوانات هون. بس هلا بدنا نكمل باتجاه احد الكهوف اللي مغلقة وفيها ايش؟ الخفافيش. شو هذا الصوت؟ وصلنا لعند كهف. هذا الكهف يقال انه في حيوانات غريبة، فيه جن. لا ما في جن، في افاعي، بس احنا خايفين يكون في حيوان مفترس جوا. هاي دخلنا. اوه
دخلنا الكهف والمنظر مش طبيعي اللي فوق. شوفوا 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 كمية الخفافيش، على الأقل في آلاف هون على الأقل. شو هذا؟ والله هذا نوع من الخفافيش، يعني في أحد جبال ظفار، كهوف كبيرة منعزلة عن سكان البشر، بعيدة، متواجدين هنا من آلاف السنين. شوف الحجم، شوف النوعية، وشوف الكبر والضخامة. إيه. نوعية كثير بالآلاف المؤلفة. طب احنا بدنا نطلع على انه الخفافيش كميتهم كلها صارت شخاخ علينا. السؤال، هدول بناكلهم الخفافيش ولا ما بتاكلوا؟ ما أعتقد، نحن ما ما بتاكلوا. ناكلهم نحن. ايه، نجرب نصيد واحد ونطلع كوفيد 21. بسبب هدول اللي ورانا هلا عندنا كورونا في العالم، بسببهم انت هلا محبوس بالبيت ومش قادر تطلع. شايفهم؟ هايهم الحيوانات. احنا الآن في مدينة اسمها الطاقة. هاي المدينة اللي شايفينها وراي مدينة ساحلية، أحد المدن الموجودة في ظفار. احنا موجودين عند القلعة، الحصن الموجود فوق. مدينة كلها مفروشة قدامنا، وبدنا نروح نلحق هلا نشوف الغروب من جبل بعرف شو اسمه، بس هو موجود قريب من هون. وجينا نحضر هلا الغروب في مدينة طاقة في محافظة ظفار. شوفوا عنا الإطلالة على البحر وعلى الغروب وعلى النوارس. هلا طيرت الدرون مع النوارس، فكر حاله واحد منهم، واخذنا لقطات رهيبة هلا بتشوفوها. نودع الشمس في هذا اليوم، وهاي هي نهاية هذا الفيديو من سلطنة عمان. أتمنى استمتعتوا. نراكم بالفيديو القادم. كثر الله أسفاركم. سلام. مرحبا، أنا ابن حتوتة. إذا عجبكم الفيديو اعملوا شير واشتركوا في القناة عشان تتابعوا رحلتي حول العالم.